هلو شاهين، شلونك؟ بالله أريد أسوي مايونيز بالبيت، بس أريد لي فد وصفة من يمك يكون ما بيها بيضني، لأن عندي تحسس منه. وش قد دورت وصفات بالنت ما لقيت. شلون أقدر أسوي بالله؟ يابا مو تدللين صار. في البداية راح نشوفكم الطريقة الكلاسيكية. راح نجيب بيضة، راح نطقها، راح نشيل البياض بصفحة، وراح نشيل الصفار نخليه بدولكة. البياض هذا لا تذبوه خلوه بصفحة، راح نسوي بيه غير وصفة. فوق الصفار راح نخلي رشة صغيرة ملح، مو طن، لا والله طن أحسن. راح نخلي فوقه شوية خل. هنا أنا راح استعمل ماسترد باودر، واللي هو الباودر مال الخردل. إذا ما عندكم أي خردل عادي، هذا اللي نشتريه إحنا بالبطالة يشتغل. راح أخلي من عنده شوية. هذا الخردل يساعدنا يسوي ستيبلايز الميكستشر. حكى الانجليزي، حكى خلوا خردل بالخلطة وهذه. اوبس، منو خلى عينها عليها؟ يا ما حد شاف ولا تبين. هسه راح نجيب الهاند بلندر، راح نربطه على الكهرب. اي بلندر تستعملوه يشتغل، ست البيت هم تشتغل، بس انا راح استعمل هذا. راح نخليه على الكهرب ونخليه على اعلى سرعة. راح ندخله بالدولكة ونبدي نخلط شوية شوية. واذا شفتوه كلش قوامه قليل وما ينخلط زين، خلوا رشة صغيرة ماي بارد كلش عادي. نخلطه كلش زين الى كل المكونات تتجانس سوية. وصفة المايونيز تحتاج طن زيت، فراح نجيب هاي الدولكة راح نترسها زيت. تمام، هاي راح تساعدني انه انزل كمية الزيت شوية شوية بدون ما اخلي هواية وتلاص. هسه راح نبدأ نخلي الزيت مالتنا بالتدريج مع استمرار الخلط. نبقى نخلط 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 حتى شنو يصير عندنا مولتيفيكيشن. حكي الانجليزي مرة ثانية بس هذا تيرم، يعني اقصد حطوا الزيت وخلطوا شوية شوية ويصير عندكم مايونيز تخين. كل ما تخلون زيت هواية كل ما يثخن عندكم بعد. فعينك ميزانك هنا، هالوصفة تشتغل 100%. بعد دقيقة من الخلط بقى شلون صار عندنا مايونيز قوامه كلش ثخين ويخبل. هذا مايونيز بيتي جاهز، كلش سهل ولذيذ بشكل رهيب. هسه راح نشيله ونخليه بالكاسة. هذا المايونيز الأول صار عندنا جاهز. هسه هاي الدولكة راح نغسلها. اوكي تمام. هسه راح نخلي بيها كمية بياض البيض اللي طلعناها من البيضة الأولى. راح نخلي فوقها رشة زينة ملح أهم شي. وعلى مود النكهة راح أخلي أنا وياها شوية زيت زيتون تنطينا ثومية رهيبة. وهسه راح أجيب نص ليمونة أعصرها وأخليها وين فوق البيض زيت الزيتون والملح. وحتى تصير عندنا ثومية راح نجيب أكيد ثوم فص واحد، راح نقشره ونقصه بالنص. وراح نشيك إذا كان بيه لب أخضر. هذا اللب الأخضر لازم ينشال، وإلا راح ينطينا حرارة للثومية احنا ما نحبها. مهم هاي يكون فصاية ثوماية. وراح نخليهم بالخليط. اول شي راح نجيب البلندر ونخلط كل المكونات سويا الى ان يصير عندنا مثل الفوم، هيك كمية بياض شلون هذا مال كابتشينو نفس الشي. واهم شي نتاكد ان الثوم انهرس تماما. بعدها راح ابدي اضيف الزيت العادي النباتي مو زيت زيتون بالتدريج. نبقى نضيف بيه الى ان يصير عندنا قوامها ثقيل عبالك مايونيز. لا تقولوا لي سويناها وصارت خفيفة، خلوا بعد زيت وخلطوا. تمام، وصلنا القوام اللي احنا نريده. باعوا شلونها ثخينة وتخبل. خلينا نذوقها. الله، رهيبة يا جماعة، النكهة فد شي يخبل. واو، أنا أحب الثومية. هسه راح نشيلها ونخليها وين داخل الكاسة. الثومية مالتنا مال مطاعم صارت جاهزة. هسه راح نسوي مايونيز أو ثومية بدون بيض مثل ما طلبت من عندنا صديقتنا بان. أول شي راح نجيب قوطية حمص. قوطية حمص، نتأكد إنه هي هاي فقط حمص بالمي والملح. أوكي، راح نفتح قوطية الحمص. هنا عندنا شنو المي مال الحمص هذا شو اسمه اكوا فابا. هذا يصير بديل البيض ممتاز. بس هذا عندنا اكوا فابا مخفف، احنا نريد نثخنه. فشون نثخن الاكوا فابا مالتنا؟ باعوا شلون. راح نجيب طاوة خليها على النار وراح نصوب بيها مي الحمص واللي هي اكوا فابا، حفظوها زين. وهسه راح نخلي هذا مي الحمص واللي هو الاكوا فابا يغلي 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 الى ان يصير عندنا كميته كلش قليلة، يتبخر من عنده كل المي ويصير عندنا كمية البروتين اللي بيه كلش عالية ويشتغل لنا شغل بياض البيض. اوكي، باعوا شلون صار كميته كلش قليلة ويجي كلش ستيكي وشكله توب. راح نجيبه ونخليه بالدولكة نفسها. راح نجيب نص ليمونة نعصرها ونخليها فوق الاكوافابا المركزة وراح نخلطها شوية. راح يصير عندنا رأسا الاكوافابا شكله شفاف مثل بياض البيض. باعوا شلون. بما انه بان طلبت مايونيز فراح اسوي مايونيز. اقدر اسويها ثومية مثل ما سوينا بهذيك الطريقة بالضبط، بس انا راح اخلي بيها ماسترد باودر او خردل. اخلطها شوية باستعمال البلندر. راح نخلطها كلش زين الى ان يصير عندنا مثل الفوم شلون هذا الوجه مال كابتشينو نفس الشيء. هسه دقيقة قبل ما نبلش نمسح هاي الوسخاية حتى لا حد يحكي علينا. تمام، راح نجيب كمية الزيت ونبقى نصب بيها ونخلط مثل ما سوينا بكل الطرق الفاتت الى ان يتكون عندنا قوام كريمي ومايونيز لذيذ يخبل. ولا مايونيز بدون بيض باعوا شلون صار كلش قوامه كريمي
وثخين و100% يشبه المايونيز، والنكهة مالته ما تختلف عن المايونيز كلش هواية. بعد شلونها سوبر كريمي. راح نجيب المايونيز النباتي مالتنا. دقيقة، هاي وين السباتولا؟ ضاعت. اي هياتها. هسه راح نجيب المايونيز النباتي وراح نشيله نخليه بالكاسة. اريدكم تشوفون القوام مالته من جديد. بعد شلونه ما يختلف عن المايونيز ابدا. يا وين هسه راح نجرب ثوميه مايونيز بالبيض، مايونيز بدون بيض، او نقدر نسوي ثوميه بدون بيض. كل وقت راح اخلي بيها خاشوقه حتى لا خاشوقه تطعم بالثاني وتخربط علينا الشغله. اوكي اول شيء عندنا هنا مايونيز اول شيء هنا عندنا ثوميه. بيرفكت. تخبل شنو حامل مالح وحامض وثوم يخبل. اهم شيء يشيلون اللب مال الثوم، اذا كان بيه هذا غبار يخليها حاده او حاره شيلوه يطلع يخبل بس ريحه الثوم وشويه نكهه الثوم. هذا مايونيز بالبيض بالصفار سويناه اول واحد. هذا السلطه مال البطاطا شويه طماطم، هذا مايونيز طن عليها تطلع تخبل. كلش سهل وقليل اني اشتري مايونيز دائما اسويه. هاو نسوي تارتار صوص، نثرم شويه طرشي وشويه بصل ناعم ونخليه وياها وناكلها ويا السمك. توب. هسه عندنا شنو بطل الفيلم اللي طلبتوه من عندنا اللي هو مايونيز بدون بيض. طبعا القوام نفس القوام مال المايونيز بالضبط، ماكو اختلاف. تشوفون اثنينهم نفس الثخن. راح نشوف النكهه. تدرون شنو؟ انا اول مره اسوي هذا. يراد له ملح. طيب ما يفرق هوايه عن هذا، بس يراد له ملح وحامض شويه. انا ما خليت له ملح لان قلت هذا الحمص هو بيه ملح فما خليت له. لا، يراد له ملح ويراد له بعد حامض يطلع يخبل بيه نكهه غريبه هيك شويه بالنهايه. واحد يحس انه هذا مايونيز مو مال بيض، بس اللي ما يعرف ودا ياكلها ويا غير شغلات مستحيل راح يعرف. اثنينهم نفس القوام ويخبلون. يابا شكرا للمتابعه. ان شاء الله حبيتوا ثوميه مايونيز بيض مايونيز بدون بيض. واللي عنده اي سؤال يقدر يدز لي اياه على الانستغرام تسجيل صوت، وانا راح اخليه على بدايه الفيديو ونسوي بيه الوصفه. شكرا، في امان الله. واللي يحب يشوف فيديوهات بعد تابعونا على انستغرام، فيسبوك، يوتيوب.